يقصروا مع كلبة. كلاش المزاح. انت هي طولانطية فين تقصر بهم؟ فين؟ في ال chantier ولا السكة ديال ال machine. الله الله. على الكاميو اللي جاي طير ثلاثة. دهو. كان هنا. الله الله. وكلب خارج من السوق وكلب دخل السوق. ايه. تلاقاو عند الباب، سولوا ذاك اللي داخل سول اللي خارج. اش قال لي؟ قال لي المدرة كي داير السوق اليوم؟ كي داير الحركة؟ قال لي يا خويا اش غنقول لك؟ الدقنقيفة كاينة واني الشحطة ملاوطة. الجزارة طالع عليهم الدم ما كتسمع، تعاود شكون ضربو الله اعلم. يا داكشي اللي كاين. اي. الكلاب راه ما فيهم بركة، عمرك شتي شي واحد سارح شي 100 ديال الكلاب؟ والرعاوين حتى الحمير تا هما حاشا الناس. ايه. الحمار راه رعواني، شحال من واحد كتلقاه يقول لك معلق الصفيحة في فم الدار. ايه. كيقول لك كتلقاه على العين. العين. هما لما لقات على الحمار اللي عنده 4 وكاع النهار هو ياكل في العصا وكيتجمع بنص وسط ال chantier. كاش هاد الفكرة عندنا كي دايرة؟ لا راه حيت هو ما عنده عقل درك. الحمار والو. ايه. لا كيهرنط درك مالو، لاش كيهرنط؟ علاش؟ كيجي عنده الشيطان كيدوي ليه بودنو. حنت صاحبو. كيقول لي الحمار هاد كاع مات. اش كيبدا يقولوا؟ كيطلع ليه الدم كيبدا يبكي. كيكعق. علاه علاه علاه. شوية كيدور لي الودن الاخرى كيقول لي راه نضحك معاك اصاحبي. كيقراطي ال vitesse marche arrière. خيار خيار خيار. اسيدي ما عندي ما يسالك. يا 17 عام وانا حمار في واحد ال ferme. وعندك مع هادشي ديال الحيوان. والعروبيه تا هما صحاح. العروبية تا هما صحاح. الماكلة. شو الماكلة اللي كياكلوا المدينة درك؟ ايه. كياكلوا على الحاجة اللي فيها الفيتامينات. العصير دانون ريبي. ايه. والو داكشي ما صحاش. والعروبيه دابا علاش دابا حنا المدينة كيشربوا درك الماء ديال سيدي حراج، قال لك نقيو. ايه. العروبية كيشربوها الماء ديال البيار بترابو، وياكلوا الخضرة بترابها. وصحاح. وياكلوا العفن والشعير والخبيزه. وعمرك شتي شي عروبي جاي للمدينة يدوز على المعدة؟ لا والو. الا العروبية تا ما صحاح. صحاح حتى العروبيات. العروبية راه صحيحه. ايه. كتنوض مع الصباح تحلب 4 البقرات مي وكتحطب نص سطل تاع الحليب كتشربو واقفة باللي تقرع العجول كيقطعو من المراح. واه واه. moteur turbo. كما قلنا حنا الحيوان فيهم الجواد وفيهم الرعاوين. تا بنادم. تا بنادم تا الرعواني درك لا الموسم شكون اللي كيعمرو؟ كيعمرو الجواد. كيعمروها 10. 10 الناس ولا قل كاع يعمرو موسم. مالي اللوطاقات. ياه. ومالي الخيل. نعم. غادي باللوطاق. لوطاق ب6 المليون. 2 وطاقات قارنهم. و4 الخيل. مي و30 خروف للشوا. مي. والناس جاية تسول عليه ما كاين المرسيديس. الحاج فلان. في اللوطاق ديال الحاج فلان عارفينو جيد. جيد. يا الرعواني تا هو جاي لك الموسم غادي بواحد الجدع قرطيط. الله الله مسطي داك الجدع عندو. او نسيبتو تا هي نسالها قد البلغه تزغرت. يا عركبت بوه. دابا تشوفي. بوه كان pilote ينعل بوك وبودوك تشوفي لما زلق درك طاح على راسو. والقيطون اللي غادي بيه غادي بواحد السيوانه دايرة تا هو في الموسم. اي قيطون تاع الميكا ورابط غادي بواحد الخروفه سمكة. من الصباح للصباح كيحلف ليها. اش يقول لها؟ شتيتي راك عبك مع الله وجدتك تردك لا نذبحك ولا نقرب لك رانا ذابح واحد من ولادي. انت العواني جيتك تردك شاف. لا لا. ويتعشى مع دوك مالي اصحاب العناية. ياكل افابورو. ياكل وما يحشيو ليه في الهضرة. كول كول راه ما عندك علاش تحشم. زعما راه ما فيك عناية. هو مقابلهم والله يقتلنا في سباغتنا. عيني كسكسو هذاك وكان فيه الحليب. كون كان فيه خلا دار امك وتشوف. الرعواني ما تفرحش ليه. الرعواني الرعواني الاخر تا هو جاي الموسم جا معاه 300 ضربه كرموس بقى يدور ويعاير. اش يقول لهم؟ الموسم ما كانوش يعمروا هذا الوقت عمر بلا بلان. اييه. وانت جايب لي 300 ديالك هي اللي باغا تعمر الموسم. انا كان يغدرك الكاس دير له القياس يا محمد. راك ساكنة في القصدير راك دفع كبير. وريت تشوف هادو مالي البراك تا هما شوف شحال كيولدوا شحال كيقويو الدراري. وراه جات واحد اللجنة قال لك يقلبوا على مالي البرارك اللي عندو الدراري بزاف كيعطيو السكنة. اييه. اللي والد 4 والفوق يعطيوه. اللي والد عجوج ولا واحد ما كيعطيوش. يتسنى تيكمل 4. السلام عليكم. وعليكم السلام. شحال عندك من دري؟ عندك 5. اي عندك سكنه في الشوكة غادي نعطيوك السكنة. استحقا. انت شحال عندك؟ 4 غنعطيوك السكنة. ايه. جاو عاد واحد عنده 3. عرك. شحال عندك؟ قال لي عندي 3. قال لي اسمح لينا. تتولد الرابع. قال لي كون كانوا عندك 4 كون عطيناك السكنة، دابا عندك 3 ما عندنا ما نديرو، هذا الشيء جا من الفوق ما عندنا ما نديرو. قانون. هو يشد من راسو بدا يخمم، دارت فيه المراة قالت لي شتي ديك النهار عيط قلت لك نزيدو دريري ولا بنيه، قلت لي شربي الفاني. ما سعفاش. ها كنت صابو عندنا 4 كون شدينا السكنة. هي. هو يقعد راسو قال لي تفكرت واحد المراة والد معاه واحد الجوج غنمشي نجيبهم نكملوا بهم 5 باش نشدوا السكنة. مسكين. المراة على نيتها قالت لي سير. إيه؟ مشى جاب دوك 2 دراري باللي جا لقى 3 الاخرين ما كاينينش. قال المراة فين مشاو؟ قالت لي جاو بواواتهم داوهم تا. تا هما ماشي ولادو. لا كانوا عام 20. شوف هاد الجواج ديال القروده في هاد الزمان. كيتفاردوا لي على الجيران مسكين. انا بغيت تصيد الحجل اللي اشد لي الضل. زين ملك. ولا كانت عندك عمره زوينة وبغيتيها تسافر ما توحلش، كتلحق للكار تلقاه عامر كاع اللي شافك كيساعدك. والكريسون يشوف المراة زوينة كيطلع للكار كيولي يتليط يبدا يقلب شكون اللي ما عنده ورقة. كيجي عند شي مراة خايبة باركه لقدام مخسره بنضه كيدور فيها. اري الورقة 36 بلاصتك فوق الرويضه رجعي اللون يبركك تا المراة. مراة زوينة واخد الزين واخد هذيك العقوبة شكرفه. هضره ما تسقم الغراب تقول لي نغناط، براد تقول لي نبنات، هذه مراة الشفنج تقول لي فج، يا لطيف، مولاي عقوب تقول لي مولاي القمقوم. وكيدور تا هو على الطلبة وكيسبب قال لي متابعاني التابعة. التابعة راه عندك في الدار هي اللي كطيب لك، طيب لي الحريره. وهاد الدري تبع الحب يهتا ولا يكحب يا. كاين اللي عنده 4 دريات ما يبغيش يجوجهم، يطلب الثمن. هي المراة لا كانت حاكمه في الراجل عمر الدريات ما يتزوجوا ما يخرجوا معقول، حتى الدراري تا هما يخرجوا الشماكريه، شي يخرج مصفيها. حيت تقول لي كيبغي باهم يدوي مع الدريات ويضربهم وذا، كتقول لي المراة ايوا ما عندك عقل الله يستر، كيسميه الله يستر. المراة مسيطرة. يجي شي واحد كاع باغي يتزوج كيلقى باها بارك مسكين راي من القنت، يبدا يسول فيها وليدي باغي يتزوج خدام، كينقص داك اللي باغي يتزوج كيقول له ودي كاين الخير كنبيعو ونشري احسن من الخدمة كاع. كتنقز امها ما مرسمش باغي المرسم، لا ما نعطيوهاش عندنا هي معاونانا تركب خوتها وتشقى. ها تشوفي الركوب بلاتي. وكيغيبوا عليها واحد 6 شهور حتى كتجيهم حامله كرطنا، كتولد لهم واحد الدري ما عندو بو اسمو بوزيان. دوك اللاقيطين راه ما فيهمش الحياة، كيضرب ولاد جدو على الخد على اللي زف عليه يطيحو، وجدو مسكين درويش ما في يدوش ومقابل بنته بنيتي انت هذا راه طحن خوتك، دابا يطحن امك تا بلاتي كبر. دابا تشوف حتى شكون اللي غيطهروا لك بعدا. اللاقيط فيه الخير. نهار يبغيو يختنوه كتفينو ب4 القنان ويتحلف على المعلم، ها الحق لي يدين امك، والمعلم منول منه ها راه يتسيب هذا خاينه لا تسيب يبردك تتا. هاني. لا وهذا احمدو وهلي وكي داير وكي داير اخو. وانت فين هاد الغبرة؟ وكي داير مع صاحبي؟ يا ودي الحواره. هاني. وغبرتي. كي دايرين؟ الله يبارك فيك. واش نتوما؟ بخير. كي دايرين؟ الحمد لله. واش نتوما؟ لاباس. كي دايرين؟ الله يبارك فيك. واش نتوما؟ بخير. كي داير واحد عمي عباس؟ لاباس. وعمتي حليمة؟ لاباس. كي دايرين قواله؟ بخير. هاني. لاباس. واش نتوما؟ بخير. كي دايرين؟ لاباس. واش نتوما؟ بصله هذه ماشي تومة. فين هاد الغبرة العمر؟ وين؟ فين؟ واه في العرس. العراس؟ وي. كتفرح ولا اش كدير؟ لا كنعرقها ونتسب. مزيان. والله القسم بالله. ديال الرجالة. الله يزيد اياك. ايوا فين هاد الليل؟ العرس. كنتي في شي عرس البارح؟ واحد العرس ديال الحاج احمد. ملي قال لي عرس دار. معتبر هو. ماني العراس كي دايرين؟ عرس. وقال لي ذبح شي 100 حوليات. وانت بغا يذبح حتى الشارع هرب. الله ينعل الكلب. قال لي هادشي ديال السفه والشلايض. حتى السفه ما بغاها كينكو. اييه. والشلايض. مشيتي انت؟ مشيت. كي دايرة السفه والشلايض؟ عاود لي عاود لي. حتى انا ما خلاونيش ندخل بعيد. علاش؟ مشيت لقيت واحد خينا في الباب صحيح. ايوا. قال لي عندك الورقة. استدعاء. اي العرس بالورقة. قلت لي ما عنديش. قلت لي ما كايناش. اش دار معاك؟ قال لي سير بحالك. قلت لي لا. وهز واحد الباله طلع لي الدم. ايوا. اضربني بها الكتف. مزيان. اخوك معلم. هزيت ضربه ومشيت على واحد النادر ديال السمن وبرك. بقيتي تتفرج على من التسع. قال الله الشيخات يغنيو عليا. اش قالوا لك؟ كانت نجاة حساب وحامي الزاهر. اييه. اي. غنات الحوسين. غنات عليك بنت الحوسين. بنت الحوسين تغني عليا. اش قالت لك؟ قالت لي يا برك في قنتك تا يوصل وقتك. راه مربوطة فيك. وانت عارفاني كنخون السبابط. وبقيتي تتفرج من التسع. بقيت نتفرج شوية بدات الماكلة. قال لي جوج على الحولي. تا شكون اللي شافهم؟ انت ما شفتي والو؟ لا ما جيتش انا. والو. انا تعشيت. اش كلتي؟ عارفني ما قبلاش. ما كتفاكش. اشي الماكلة كانوا حطوها للكلاب. ايوا. ساعة والله ما فرحوا بها بالله. عبرتي عليهم. ضربت انا وياهم. ما عليك. واحد الكلب كحل. ضربته بدماغ. عبرتي عليه. جمعت ديك الماكلة كاملة هربت عليها راه واحد الميكا عاود لا بغا يتغدى. بصحتك هاكل على راسك. أنا قلت ليك ول 8. وأنا قلت ليك ول 8. أنا قلت ليك ول 8. هو كال 300. لا وهي أمي لا وهي الوليد. وهي المعيطية. لا وهي أمي لا وهي الوليد. وولدي ولدي. لا وهي أمي لا وهي الوليد. وولدي ولدي لا وهي أمي. يا ودي كرموس صار يخلي الخيام. أمو هازة القراسة. أمو هازة القراسة. أمو هازة القراسة. أمو هازة القراسة. أختو هازة الملاسة. أختو هازة الملاسة. جيبوا البرهوش راه تغاشى. لا وهي أمي لا وهي الوليد. وولدي ولدي. لا وهي أمي لا وهي الوليد. وهي المعيطي. لا وهي أمي. يا ودي كرموس النصارى يقتل رواحه. جابوا طبيب جابوا طباخ. جابوا طبيب جابوا طباخ. جابوا طبيب جابوا طباخ. جابوا طبيب جابوا طباخ. داروا بيكي الغربة. داروا بيكي الغربة. وكلها طار بحبة. لا وهي أمي لا وهي الوليد. وولدي ولدي. لا وهي أمي لا وهي الوليد. وولدي ولدي. لا وهي أمي. يا ودي كرموس النصارى يقتل رواحه. راه قال لك كاين اللي ميت في الحرب. نعم مجاهد. ذاك لا مات في الحرب يغفر لي الله. اييه. وكاين اللي كيموت مسكين بالزنزال. وكاين اللي كيدير كسيده مسكين. ايه. وكاين اللي كيموت من طيح وعود. ايه. وكاين اللي كيموت قاتله 100 ديال الكرموس. السخط. وهذا اللي ميت معصوم وراجل بعقله. وهاد الماكلة ديال الجهل اش بغيتي بها صاحبي؟ اه. كان 100. ايه. والبقرة تابعه كتاكل عجل وتشبعت وهو ما شبعش. كان 100 وتزفت. مسخوط الوالدين. شال الحالات. شتي هاد الشوهه. ولا بارك في الجنان يتعصر الدبان داير بيه. والجوقه. بطانه مجموع عليها الدبان. ايه. واللي مات معصوم الجنة راه ما يمشيش ليها. هذه مصيبة هذه. ولا يبكي. اواه مال. منوي. هواه زعما كتسحب راسك كتاكل في l'avocat، ما عارفش راه كرموس هذاك. والدراري يدوروا بيه ومغوتين واه معصوم، وهو مقابلهم. سيروا ليه، سيروا قولوا الله يستر مهرس. ومو تابعاه وكتبكي. اه يا ربي، اه يا ربي، الناس تهرب من العدو وانا جيت وسط منه حطيت. شنو هو العدو؟ انت ساكنة وسط الجنان. انت مديني ما يعرفش ياكلوا. إيه، ما يعرفوش. ربي راه بغى ياكلوا كيقولبوا. كيفاش كيقولبوا؟ كياكل داك ديال الكرم هو الاول، داك الباكور. اييه. كيفرش عادي ياكل هذاك ديال النصارى حيت في العدوم. ما عندهم ما يصور منه. معلمين العروبية. وانت لا بغيتي تقصر يا شوف اللي تصبر. قصارة هي راه فيها وفيها. يا البركة عند مواليها. بركة الرجال رخيصة بالمال. قصارة ديال اليوم كيولات. كاين شي ناس اللي تقصر معاهم وكتبقى تفكرها ديما. قصرنا مع الحاج مسكين الله يرحمه. وصحاب السلامة. يبغي لك الخير. نعم. شرب على القدر. والكلام عندهم بالمعنى. شرب لك عاد الشراب ديال الجواد. عنقي. عاد أوساكو. دابا باقي شي شراب. وتم غادي باغي السلامة، لا عندو طوموبيلتو يشرب على القياس، يوصل القياس ديالو ما باقيش يذوقو واخا تغنيه. كيحترم نفسه. ما باغي الصباح باغي يصيد سلامة، يصبح صحابو يشكرو فيه ويمشي لمحالو. نعم. كاين لا ديران جمال والو، يلقى الضيافين ويبرك معاهم، ما يفيقش الوليدات. العقل حكمة. اي قصارة الرعاوين. دابا مع من باغي تقصر؟ باغي تقاتل. ولاو قال لك يشربوا الماحية زعما طولانطيين. هي قاتلة، كيقول لها قاتلة. ماحية قال لك بشحال شاريها؟ 60 درهم، 1200. يطرب ب 1200. اي يعصروا لك تاع قنطار تاع الشريحة، يلاه يخرج جوج يطرو. والماحية راه كتصدر ب 8000 الليترو. وهي كيشربوا وروب بها دوار. إيه، عرس يبرزطوا على قدو. ويبرزطوا لك العراس، يبرزط والديه. دوي معاه يقول لك غنجبد المضى معلم. مرتو تا هي عاد تشوفو جاي وتهز الحجر. الجيران مالين دوار، ها هو جا تاني. عارفاه شارب هذاك الديسيس خطر. هو والبهيم كيقطعوا باللي يشوفوه جاي. إيه، عفريت هذا ماشي بنادم. ولا هو ينعسو. لا والو. لطيف يا لطيف، وما تعبر عليها تجيب. هاي شوفه او يطير منه الكري ديال الشراب. الله يعز المخزن. كيديوه صاحبي، كيشدو عليه، كيخرج طيع. هاي. تلاقى معاه حتى هذا المعيطيو. وانت كي داير اصاحبي؟ انت اللي كنتي. والحبسه. كنتي مشدود. وكي داير الحبسة اصاحبي؟ ودي الله يخليها الماحيه، ما الانسان ما يشربها شيء. بنادم هو اللي يدخل سوق راسه. غنولي نصلي. الله يعز المخزن. ولا بغيت تصيد الحجل يا شد ليه الظل. بنيت ليها الحب يعذبها. يا زدتي في الجيش وما دربتيش يا حميدة. وخلي بنيتك حداك ناجحة في الباك. شحال من واحد دابا عندو بنتو ما يبغيش يجوجها. كاين يجيوها الخطاب وما يبغيش يجوجها، المرأة حاكمة عليه. يجي شي واحد درويش باغي يخطبها، تصيب ما كاينش جنية. ما يتفاهموش معاه. وشدها حتى هي تريي عليه. اش تقول لهم؟ تسول فيه، تنقز الفضول، وليدي وفاش خدام وشحال كتربح. والدريويش مسكين باغي يقول له ودي راه كنبيع ونشري، كاين ما يدار احسن من الخدمة، دوري الحركة كنبيع ونشري. عاد تنقز ليه امها. ما مرسمش. قلبي على الترسيم. واش جاي يتزوج ولا باغي يترسموه؟ كيطير ليه يزيد بحالاتو ويخليها ليهم. بقى عايشه فولونطيه تتحمل. تم جاية بودزه. الله الله. كرشه الفمه. شوها؟ صايمها تندب. ناري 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 بعدي مني. درتي ليا شوها. خوك لا شافك يقتلك. سيري عند عمتك العروبية وبركيتة ولدي وجي. سيري تدرقي. وجدها تاهي. يا ما حشمتيش يا بنت الحرام. هذه ما تقولي لي كنا في النادي، قولي كنتي عند حمادي. كتولد ليهم. وتشوف واحد المصيبة. إيه الشوهه. حيت ما بغاوش يجوجوها في الاول، ما بغاوش درويش. ايه والجواج كيعجبوك هادو ديال اليوم كيجوجوا روسهم بيديهم. ما كاينش مزاح. انا عندك شي دريه وجا شي واحد يخطب. دفع باش ما عطى الله. باش ما عطى الله. باكية ماربورو. اييه. جوج ماركيز. لا حط عبد السمسار وكتب عليها للبيع. ايه. فك. راه واخاتك حلق يا وحدها وحلق. وخلي بنادم الكذابه ما يدير صحاب. هذاك الفركان وتا هو مزيان. وتا اللي ما عنك نهوده ما يلقى بارود. زين. الزين ملك. صاحبي الزين حاب الله. نعم. تبدا تولد معاك شي وليدات زوينين. كي الورد. والله العظيم يقراو. السلعة مفكوكه. دريه تقرا تخرج طبيبه. ياخذها طبيب. دري يخرج مهندس. نعم. ياخذ مهندسه. تبقى لك الام فضل كي البحيرة. ضربتها تكرم. هي دابا قال لك ديما الا بغيت تتزوج خذ مرا ونص. المرا تكون صحيحه وعلى خير. ذاك النص كيمشي مع المشاكل ومع الاولاد. وكتبقى لك مرا. نعم. ولا خدتي مرا لاروب. ومشى النص شحال غتبقى لك؟ ربع مرا. تبقى لك ربع. واحد اصحيبي مع الطبيب ومع السبيطارات. خذ مرا زوينة تولد معاك الوليدات زوينين، انت واخد هذيك النمروده عفريت واخد فخ تاكل وتدعي على راسها. انا بغيت لقيت هريش القلة. يا عود بلا المراة اللي تدعي على راسها طريقه كحلة. قال لك ابا جلول ديما خذ مرا زوينة تولد معاك وليدات زوينين. خذ مرا زوينة باش لا متي تا ولادك يعيشوا في طريق امهم. امهم زوينة. امهم زوينة ومرضيه. نعم. كي الحميمة. زين ملك. فهمتي تا وبقى ولادك يعيشوا في طريق امهم. يعيشوا مزيان. امهم زوينة اللي سلم عليها يعطي لولدك 6000. شري دانون. لا دانون ب 6000 على وجه امو. حيت امو زوينة. نعم. خذ لي انا مرودة. تولد لك عن نهار نيف. نهار تموت تبدا تفرق في ولادك على السيكليسات ومالين الطواحن تريسيانات وجايبه شي دراري موسخين كي الطوار. يا لطيف. هاو توصي في ال mécanicien يا تهلا فيه راه يتيم. ولا جايبه لي هذا عندو جوج مخوخ. قلوب. اي عندو مخ في الجبهة ومخ هنا في الملغيغه هنا في الراس في القلقوله. مشقلب مسخوط الوالدين. كيسخن الحال كيتخلوضوا ليه كينوايي تولي تصيفطو على البوطه كيجيب لك امو. سيد المساخير. وقلت انا في خيار الحياة لقيت البابور يرجعها والمرسى مسطرة بالرايات. نهار اللي جيت خاطر وانا يا حبابي بقلبي مهموم خليت امي تنوح وتقول وليدي مشالي للروم. يا فراق غزالي شهيب وذاك اليوم عمرو ما ننساه. هي بدموعها تنوح وانا قلبي العالم فيه الله. ركبت انا مع اصحابي وبيتي في البحر والموجات. الارض صباليا وصلنا في ذاك اليوم وصلتني بالتات. لقيت العرجة تربي كي شافتني قالت لي واش بغيت. قلت ليها بغيت نفطر وجابت لي المسكر وكليت. قلت ليها خبريني هاد النعمة ديالكم واش حلال. قالت لي ياكل واسكت وهاد الشي اللي ذكرتي محال. خرجت انايا نحوس ولقيت ال marché على كل الوان. لقيت الخوخ والشفرجن وتفاح اسبانيا والبنان. قلت ليها خبريني يا سنيورك وين توف الثمن. بصت نسال باش نهدر وقالت لي خصك الترجمان. يا مشيت la gare نجري للماشينة هزت ال frontière، الاكسبريس وصلتني للديوانة بين ليلة ونهار. روحت شوف يا حبيبي في الديوانة منين قالوا الفتاش، حنا 7 فوتونا و17 رجعوا ما كانش. خليت بلادي بعيدة وراني في باري خدام، قلت انا عاد نربح ندير اللوط ونرفد الحمام، نخدم السبت والحدودة ونزيد الجمعة مع راس العام. عيت انا ما نكابر واليوم طوال وعليا الايام. الله الله يما يا حنا هادشي حق ولا محال، يا 12 عام غير خدمة عندي في داري ومازال الحال. انا عجبتيني ابا جلول بهذيك الكلمة اللي قلتي ليها، ما تنسال باش نهضر، وقالت لي خاصك الترجمان. ما قاريش يعني خاصك دي معاك واحد من هنا قاري. القراية كتهاون. ايوا تبقى هنا بلي ما قاريش لاش غادي. بنادم غادي للخارج ومزفت باغي تشري عا كوميرة توحل فيها. ولا عينعت. عينعت بسبعة. زعما باغي باريس يعني. او داير الطاقية في فرنسا. الطاقية دايرة في فرنسا مصوبه في روسيا. وصل تما ويدوخ. وما قاريش بقى حدا بهايمكم تيفرج الله. وجيه يقدم ثنائي الهنوات الجديد 2001. تبارك الله السامي. تبارك الله على خويا جلالي. ايوا سيدي وفينا الهنوات، راه الناس سيدي راه قالوا متي، والهنوات قالوا مات، ولكن هو باقي بالحياة ومازال غادي يعاود شي نكتات للخويات. اياه وانت قال لي يا خويا متي وحيتي، انت كي دايرة الدنيا مشيتي لا عليه. واش غنقول لك ابا جلول، انت كي دايرة ديك الدنيا تماس؟ والقضية مزحت، راه كاين هنا كاين لهي. ياك كاين شي العاقه تما، كاين شي؟ لا ما كاين عاود عمي الحساب صابون. ايوا ومدرا واحد المراة جده مسكينه ما شتيهاش تما. محنة. اش كاين اخ؟ على داكشي اللي كانت كدير وداك السحور وداك. وشد واحد القامره مع الدخلة اللي كيطحطح فيها عزرين، وبردوها واحد البرده من داكروش عليا. كيفاش ترجعتي؟ واش كاين شي العاقه ولا الوجوه؟ والعاقه لابد منها، كتعرف خوتنا يتفارقوا على العاقه. ما كاين تما لا نقط لا ابرام لا والو، ترى تشدي تموت كاع وتخلص ياك. والله العظيم ما يتفاكوا معاك تابعينك حتى الروضة. وهاد القضية ديال السبيطارات انت كيف دزتي مع هاد السبيطارات؟ والروضه بعدا اللي بغا نعاود لك عليها. تراك ميت وخاصك تخلص 6000. 6000 باش يدفنوك في القبر. يتخلصوا مع هاد الميت ومع هاد الحي. ويلي والله ما خلصتي 6000. وعاد la pénitence اللي كديك كلشي بالفلوس، والطبيب اللي دوز ليك باش متيو. ترى المجموع كاينه شي 20000. 20000 عندك؟ 20000 موت ما عندكش؟ استنف بقى واقف ترجمعها. ايه. والقضية ديال السبيطارات كي داير السبيطار؟ كاين شي عناية كاين شي؟ وخليها على الله، تا عالم خور في السبيطار ياك. ويلي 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 ويلي. وهاد الفرامليه عندنا تبارك الله ظريفين وكيتهلاو. كيتهلاو. كيفاش يتهلاو؟ معلمين صاحبي ياك. او هادي الفرملي فهمتي راسك. كيفاش فهمتي راسك؟ فهمتي اني دورتي. اذا دبرتي عليه. اي اش كيدير معاك؟ البراب شوية والقطن وهادي يبقى يدوز ليك بالقطن وداوي معاك. دهنا بشوية تترخى على خاطرك وما تحس حتى بحاجة. تحس بالبرا. انا ما فهمتيش راسك. عندو برا وحده اخرى طويلة. تيجي اللي كيدق البهايم. يدير البهايم طويلة. ما عرفتش داير فيها خويا. كيدق البنادم كيتغاشى ويجي مخنزر ويتقلب. عرفتي علاش كيتقلب بنادم؟ علاش كيقلب بنادم؟ باش الفرملي ديري دانون ديالو والبنان والتفاح. حتى راه واحد فرملي دار محلابه ياك ومدبرين من تما كيحقروا على المرضى. والله الا ظرافات تبارك الله مزيانين. وهذوك على الفرامليه خليهم ما تديش عليهم الريا، والاطباء تا هما كي دايرين. بغيت تقول لي على القرنه. كيفاش القرنه؟ فين كيفصلوا بنادم وداك؟ على هما كزاره. ويلي. ها كيباتوا تا هما سكرانين وصبحوا متمنين وغيعقل عليك. وفراسك هاد القضية ديال ها الطبيب وما يقتلش ها وحامله وما تولدش. ايه. وسميتو شفار وما يخونش. الشفار ما يخونش، هادو ثلاثة. ها الشفار وما يخونش هو المحامي. ديهم لك بواحد الطريقة فنية زوينة. ها والطبيب زال وما يقتلش. ما يقتلكش، هاك يقزرك يقلب. ها وحامله ما تولدش هي الروضة. هي ودابا شوف قول لي كيفاش الطبيب مالو؟ لا الاطباء راه دازوا عندنا في ايام النصارى سي التامي. هي من نصارى تا اسكت اسكت. ها ديك النصارى كنا كنجريو عليهم يخووا لينا بلادنا. ها خلاك الله تولينا تابعينهم حنا. ها ها كاين اللي غرق كاين اللي ودابا الدراري دابا راه stagiaire ات تشغل غير عقل عليك. وكيعجبوني انا كنوض من البياض ديالي ها ونمشي نتخوت كنشوفهم اش كيديروا. كيفصلوا بنادم. اش نقول لك اش؟ ها وتا بنادم مشرقين ولا هو يبقى فيهم؟ لا والو كيتعلم فيه. ويلي محيدين لي الطيحان بوحدو. مرارة محيدينهم ملصقينه في حيط. مزيان تشريب هاد الشيء. محيدين لي كلوه دايرينها بجبانيه يلحس فيها مش. مزيان مزيان. غريب اللي بغى يمونطيه كيتقلب. كيدوخ. بلاصة العين كيدير فيها كلوه. بنادم كيولي يشوف من كرشو. مزيان تبارك الله. ترى واعرينا. وسيدي راه العناية هذه ما عندي ما يتسالوا سيدي. ها وكل شيء لا. ودابا عرفتي علاش هادو؟ نعم. حيت دابا هو خدام تما راه كيجي يخدم عند زروب. عنده clinique ديالو. حتى هادوك مالي ال clinique. ويلي علام خرتي. حتى الراجل راه ميت 5 ايام. ها وكيقولوا الفاميلتو راه باقي حي. ودايرين ليه اكسجين باش يتحرك. وخاصك كاين اللي كيجي عنده شي مرض ويفتحوا ليه. ها 4 مليون ولا 5 ولا. ايه الفلوس فلوس كلشي على الفلوس. وكيخافوا بنادم يبقى فيه رزقو الفلوس، راه الفلوس. باش كيصبروا. كيصبروا كيقول لي الطبيب شوف ها عندك الزهر كون تعطلتي غير شوية كنتي تموت. اش كيقول بنادم دابا هذا؟ اش كيقول؟ وانا شريت عمري بهاد 5 مليون اللي خرجت مطرفه. شوف شو التبات كيدير. ما تبقاش فيه العقل. ما كاين على البيع والشراء، ولكن تما هما مع الفلوس دابا ال clinique الدريات خدامين معاهم زوينات تا هما. الدريات كيخدموا اصاحبي، حنا دابا الدراري ما كيخدموش، الشباب هذا ديال درك ما كاينش الخدمة. لا دابا الخدمات كلشي شادينهم الدريات تبارك الله. ايوا الدريه راه عندها حلاوة نسالو. ايوا دابا ال téléboutique فيه الدريات. الطوبيس ثاني فيه الدريات. الشركات كاع معمرين بالدريات. لابسه الجين ولابسه عمسكم. سلسلة في العنق. خلي هذوك اللي كيدوروا في القهاوي. هذا شي حدك. قطعتي وعندك الورقة ولا لا؟ بنادم كيترخى. في العود فاش يعطيه 60 كيعطيه 600. ايه وخدامين اسيدي والله الا الدريات تبارك الله اسيدي راه ما يتسالهمش والله الا هما كيسعفوا. الدريه دابا اللي كانت خدامه في شركة وجا عندها المدير كيقول لها شوف الله يرضي عليك يا بنتي 100 سروال لقاها مخيطه في العشية ناضيه. يقول لي واخا مولاي انا موجودة والدراري عندنا في فلسطين. ويجي يقول لي 100 سروال بغيتها تكون موجودة كيقول لي شوفها غنزرب على ملتك معيزو. كيقول لي نيك ليك. عرفتي شنو هي نيك ليك؟ ضربوا بالمضاق. يضربوا زعما يدير لي جرحه منيك ليك. ها هما باقيش باركين نيت. ولا خدمة لا والو. كاين اللي في عمره 40 عام وباقي طامع في باه. يتسنى مسكين حتى تلقاه السلام عليكم السلام. فينا مال الوالد راه يتشكى منك اصاحبي قال لك ما خدامش حتى سير خدم وداك. الدنيا انا معلمها النعاس والعلف والتباوق. العلف الماكلة زعما. العلف ولا عجل. شحال قدك تعلف. بارك الله الشباب عندنا سيدي راهم والله الا راهم مقدمين. عجبوك ها في الهضرة. خوادريه. دبر عليا معلم. الخبز بدلوا لي السمية قال لك القص. القص والحمراء هي الفرانك. ما غنزرب عليك كما يزوا وخرج عيني والجمه. وشو الرجالة بكري كانوا كيعريو على كتافهم، هادو كيعريو على ودنيهم دابا كيدير السميطه. ما من دوي. والصريفه مع زوال ديبانيا وصايم ما تخمامش داك الشيء. روح طيحه وقول لك ما كاين حتى مشكلة مال. وهاد الروح اللي طيحه كيديروا لها. هادي انا وهذا. انت فين انت سمعتي شي خبار؟ سمعتي انت بارك عاد تشرب هاد القهوة غادا تقتلك هادي. انت صاحبي ما ديو خبار ما تجيب اخرى. وانت سيدي يا درويش دخل سوق راسك. وتصنت لي على الجزيرة والناس راه سايرة صاحبي الجورنانات، كاين اللي ولا يشري 4 في النهار. هاد الفوضى قال لك ميريكان ضربت. تاج ضربوا الميريكان تا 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 واقيلا الاحمق مشات ضربوا لي من داك ال marché ديال الخضاره، قال لي شي كرارس. ويلي ويلي هذاك marché هذاك. ترى معلامه هذيك، عرفتي اش كاين تما صاحبي؟ اش كاين؟ واه اش كاين؟ وراه كلشي اللي بغيتي كاين تم. واني صاحبي راه محنون في هذيك الضربات. ايوا وراهم سارين يقلبوا قال لك شكون اللي ضرب. وياك هما علماء كيعرفوا اللي تحت الماء واللي فوق الماء واللي في السماء، وما عرفوا شكون ضربهم. مالهم ما يضربوا عباد الله، قتلوا بالناس. هدوم هو الاسلام هما. ايوا ما يضربوش هما كل نهار، راه اللي كيضارب لا بدا تجي فيه شي ضربه. قال لك السيد النعام يلقاها يلقاها. وهنا كتعرف الحكمة ديال الله سبحانه وتعالى. شتي هذه ما عرفوهاش منين جات اخويا. وانت ماشي هاد القضية. واش عمرك شي واحد حيدوا ليه عين؟ وداروا ليه عين كتشوف؟ لا ما يمكنش. كيديروا ليه بيا عين ديال الميكا. بقرة كتقلب على الربيع كيردوه. وما لما صابوا ليه عين خت العين ديالو. شتي تعدو شحال خايف. شوف الحكمة ديال الله سبحانه ما كيخليش البشر. ولكن ها خاصنا نشوفو ونسكتو في الحقيقة سي. ودخل سوق راسك الوقت كل واحد يشوف ويسكت. هي في الحقيقة راهم محنوهم شوية اخويا. مازال سي مازال تشوف. انت ما عمرني شفت هذاك بوش كيبكي تا شفتو. شتي؟ وكيتسنى الضربة الجاية الأخرى. ما تعرفهاش سي. ما عرفها تاني ملي غتجي يا اخو. شتي تعدو شحال خايب. طلبتك يا ربي ترفق من شي دق خلق. ممي. يا الكرشة والمصران يا هدار الثمن. السعدي بن سيبي اللي جاب لي بيبي. نسيبك جاب لك بيبي. نهار اللي فيها جاب العروبية. نعم. تا العروبية مطورينها. وكانت النية بكري. ومشى هذاك الوقت. ويلي ويلي كان العروبي لا تم جاي للمدينة كيجي محمل. جايب معاه الزبدة والدجاج وبيبي والبيض السمن سلة ديال البيض كيما قلتي تا. ما بقاش دابا داكشي. ممي. العروبية ولاو يجيو طوال. حتى كيجي معاه قرعة ديال الحليب ويبرك شهر. يولي الراجل اللي كيدار مع المرأة ويهرس المواعن كاحي باش هو يعيق ومقابل وما كاين باس. ديروا لي شلاضة وباغي نتفوج وباغي نشوف المرسى. ايه. ولكن تا هما راه كيبرزطوا، هما اللي المدينة اللي كيمشيو عندهم في الصيف تا كيبرزطوا العروبية صاحبي. ايوا ولد المدينة غادي وغادي بالدرب تاع الدراري. وما غادي معاه والو، ما يصيروا ما والو، فيهم الشيكي. ولادو لابس واحد الفيقية. الصح دا المعلم والله الا الصاد. وحرارة. وانت شكون اللي قال لك جي؟ والعروبية ولا كيطلع ليهم الدم. وانت راه يطلعوا ليهم الدم المديني ولادو دايعين. وقباح. والدراري قباح. الدجاج الكبير ياكلوا ويذبحوا ليهم العروبي والصغير يقتلوه. باروش شاد فلوس قاتلو وجايبو تا لحد العروبي والريفي. عزيزي انا قتلت دير مواه. والعروبي مقابل ولدو فرز لي البعلوك للجنان حيد لمو القراجط. واني كون فرز واش غادي يدير ليه؟ العروبية تطوروا. ولاو تما كيصاوبوا لهم اللعيبة. شناهي؟ دابا العروبي باللي كيعيطوا عليهم والدينا في التليفون ولا يعرفهم غيجي. ولا كيخوي لهم واحد البيت 15 يوم كيخرج منه الفراش وكيسدو وكيخلي داك البيت كيجمع البرغوث مزيان. والد كيجيو كيصاوب لهم الطعام ولا شي حاجة العشاء يتعشاو بكري. فرش لهم في هذاك البيت. وفرش لهم في ذاك البيت اللي كان خاوي عامر برغوت، وكيسد عليهم من برا ويمشي كيميك. الله الله. كتوصل 11 الليل. ها تسمع الزقا. اش كيديروا الزقا؟ الله الله. اي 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 اي. الشيبانية تا يلا يا وليدي كيدخل الودنين. شي برغوت قاصح ما يقتل فيه، يقتلوها القرطاسة. اياس. ايه. راهم محنوم في السير، راه في السير. ورا الغابة يا البنات ساعات وطيلات. امي الغابة، الغابة. الغابة. ما الغابة مقلقة. وريني وحشك يا الغابة، راني غادي يغني على هاد الغابة. وريني الغابة يا الدحش. الغابة مالكي مقلقة، ماشي ما تقلق. علاش؟ اللي جاي تسبرة فيها هي تبقى سابرة. ديما الجديد، ديما الجديد هو الغابة. ورا عودك يا الشهاب يا ما يبرد قلب. مالين الطاكسيات يا هنا وذو الغوات. هاد مالين الطاكسيات شحال كيجريو تا هما يطيروا في الطريق اصاحبي. وعلى بلاصه ب 60 ريال يقدر يقتل لك روحك. وتا واحد العروبي مسكين بحالنا. او جا وركب الطاكسي بيض. زيد. وصلوا خلصوا. شحال؟ قال لي 60، طريفه 60. وشويه واحد لادريسه ويجبدها، قال له ذاك مول الطاكسي ودي راه جا هاد شي فاميلا هنا، هاد لادريسه. قال له ودي ما عرفتهاش، سير عند مول الطاكسي احمر عطيه لادريسه راه يوصلك. جابها مول الطاكسي احمر مد ليه لادريسه، قال لي وصلني لهاد لادريسه. وصلوا. قال لي شريف هادي هي لادريسه راه خلص. شحال؟ قال لي 400. قال لي حنا ركبت في هذاك الطاكسي بيض ب 60. وحتى قال لي راه هذا احمر. العروبي مطور قال لي شكون اللي قال لك سبغوا بالحمر؟ حنا مولفين به. بالبيض. ورا يتسالوك شي ركعات يا مشاو مع البنات يا الزغوي. أما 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 يا ودي مالهم مالهم. خاصك تنصاب وتهرب فيها باش دير الصرف. لا بغيتي. هاد الزمان هذا. نعم. كون ماضي. كون ماضي. ويلي ويلي. وشلا قوالب ولات. واش قلنا حنا على البيعة والشراية وكل شيء ولا فيه الكذوب. يا. قال لي بغيت الحلال. لا بغيتي الحلال في هاد الزمان راه تبات بالعشاء. ما عاد النهاقة ديالك ولد عمي، الا كان عشي ماينضة ديالك ولا شي حاجة عادية راه ما دير والو. ضروري تكذب اسي. ولا بد من التخلويط. الزمان هذا. ويلي ويلي.